ملي يجي واحد يتنفخ عليك كتعرفوا بالله راه متنفخ على الخوا، بحال النمر ديال الكرتون لا اقل ولا اكثر. وانه في باطنه العمق ديالو لو اطلعت على المتكبرين عرفوا هذه المساله، يعني هذه يقينيه. لما توجد واحد متكبر ولا جبار ولا طاغيه كما بغى يكون ظالم، عرف بالله راه عنده مشكله في مخه بالضبط في نفسه، يعني عنده عقده نفسيه. ولذلك الانسان والعياذ بالله اللي عنده نقصان يا اما نفسي في التربيه ديالو دازت عليه شي مشاكل في الصغر ديالو، او نقصان بدني لم يحمد الله عليه، يعني البدن